السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دائما كنناقشوا المشاكل ديالنا خوتي داخل مدينة سيدي بنور. لحد الآن كنديروا عدد المطالب وعدد الشكايات وعدد المحاضير، وهذه ما كنتوصلوش حتى بإجابة في مدينة سيدي بنور. درنا عدد ديال الطلبات للسلطات الإقليمية. لحد الآن دابا تقريبا واحد 5 شهور ولا 6 وحنا كنديروا في الطلبات وهذه، حتى طلب ما ردوا علينا به. ما عرفناش واش هادشي كيوصل للسيد المسؤول الكبير ديال العمالة ديال سيدي بنور، السيد العامل، كما كنسمعوا ليه وكما كنشوفوا التحركات ديالو وهذه كيتجاوب مع عدد ديال المطالب ديال المواطنين. بغينا نعرفوا هذا المطلب واش كيوصل عنده ولا ما كيوصلش ولا هادي، ولا عندنا بزاف ديال الشكوك بانه السيد العامل راه ما كيوصلوش هادشي ولا ما كيشوفوش ولا هادي، باش يتجاوب مع المطالب ديالنا ويقنعونا ويخرجوا يعطونا واحد الاجابة اللي تكون ترضي كاع الناس. وبزاف ديال الناس كيتسناو في الجواب ديال السلطات الاقليميه. لحد الان مازال ما كاينش شي اجابه صحيحه ولا شي حاجة اللي غادي تقدر تطمئن هاد الناس وتطمئن كاع البياع والشرايه. اليوم كنتسائلوا كيفاش المسؤولين ما كيخرجوش يتجاوبوا مع المطالب ديال المواطنين. هنا كنتسائلوا في مدينة سيدي بنور، وتبارك الله عليكم.